السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الأخوة الكرام، في هذه اللحظات نشعر بالامتنان والاعتزاز إلى الجماعة الإسلامية التي امتنت علينا بهذه الدعوة، وامتنت علينا برؤية هذه الوجوه الكريمة، وامتنت علينا برؤية قادة الحركات الإسلامية. أيها الأخوة والأخوات، جئتكم من العراق، من بغداد، من بلد أبي حنيفة النعمان وأحمد بن حنبل والإمام الغزالي والإمام عبد القادر الجيلاني، من هذا البلد الذي أحمل منه كل مشاعر الامتنان والاعتزاز والسلام لجنابكم الكريم، من إخوانكم في الحركة الإسلامية عموماً، ومن حركة العدل والإحسان بصورة خاصة. إننا في هذا الموقف نتذكر كيف أن شاعر الإسلام محمد إقبال كان يذكر أهل العراق بموقفهم الذي يجب أن يقفوه في نصرة الإسلام، حين كان يقول: يا دجلة هل سجلت على شطيك مآثر عزتنا، أمواجك تروي للدنيا وتعيد مآثر سيرتنا. هكذا هي العلاقة بين المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. إننا نشعر أن كل قضية من قضايا المسلمين هي قضيتنا. لا ننسى أبداً قضية كشمير، ولا ننسى أبداً قضية فلسطين التي هي في القلب وفي بؤبؤ العين، ولا ننسى بقية قضايا المسلمين. توحدنا الرحمة التي جاء بها الرسول صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هذه الرحمة تذكرنا بما آلت إليه الأمور في هذا العالم الذي أصبح عالم هيمنة وظلم وتكبر واستكبار. ولذلك فإن مؤتمركم هذا هو عين الصواب حينما طالبتم أن يكون هنالك عالم أو نظام عالمي جديد عادل، لأن النظام الحالي نظام هيمنة واستكبار لا يعقل أبداً. من بعد الحرب العالمية الثانية من 80 عام ولحد الآن فإن الشعوب تعاني من هذه الهيمنة. لا بد للشعوب الإسلامية عموماً أن تطالب بتغيير هذا النظام الظالم لإيجاد نظام أكثر عدلاً بإذن الله سبحانه وتعالى. بارك الله في الجميع، ونشد على أيدي إخواننا في الجماعة الإسلامية بمواقفها المحترمة. وأخيراً أقول لكم: زندباد كشمير، زندباد باكستان، زندباد جماعة إسلامي. نرى تكبير، نرى تكبير، نرى تكبير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.